انا هذا هو رايي حبيبتي. Donc جميع واحد البارح وصل لي كلمة سلبية ولا زعما بغيتو، انا انسانه vraiment ما نفهمش، انا انسانه دخلت من تخرج من لهيه، المشاكل اللي فوتهم في حياتي وين تبان المشكلة هذه، فهمتوني؟ Alors انا انسانه vraiment ما كنتش حنجاوب، بصح دمي حامي نقدي لا غالب ما ننجمش. انا نقول لكم نحبكم، نموت عليكم، bisous. هما اللي يستحقر بك ويذل المراة، يذلك كي يكون ما على بالوش بيك، يذلك كي حاب يبوزي بيك. انا هناك نحس روحي مذلوله، صح انا راني ننذل وراهي غيرة الرجل، صح ما تضربش المرأة، ما تضربش، ولكن انت ثانيك عندك قدر ديريه لراجلك، فهمتوني؟ انا شوفي لا بغات تجو كاع contre ليا، انا راني ضد المراة اللي تنضرب، ولكن المذلول اللي مانيش نقول انا ما عمري ما قلت المرأة. انا شحال من المرة البارح بعثت لي message وحده قالت لي يا ملك، قالت لي اثروا عليا، علاه انا مذلوله كي راجلي ضربني وسامحته؟ انا انتم ثاني كنت تاثروا، كنت تطلقوا في البيوت. الوحدة كي تكون محترمه وراجلها محترم ويخاف عليها، مش حب يقول هذيك مذلوله ولا هو حقار، فهمتوني؟ ايه نساء لقينا الطلاق فوق الحد، لقينا واحد الطلاق فوق، كاين ضرب من ضرب، وكاين اللي يخاف عليك، وكاين اللي يحقرك. وانا انسانه كبيرة وواعيه وفاهمه وعلى بالي الحقره وعلى بالي الانسان كي يكون يخاف من هذا. لا علينا، دخلتوا روحكم وركبتوا الموجه وكبرتوا وضخمتوا الموضوع. انا pour moi الناس هذو اللي هضروا شفتكم من قبل كونكم كمؤثرين غلطتوا من قبل، غلطتوا، ولكن ولا مرة شفت الغلط تاعكم وشفتكم بلي اثر على المتابعين تاعكم، سواء ولا مرة دخلت روحي قلت parce que انا انسانه ما ندخلش روحي، انسانه جابده، وكل واحد الله يسهل عليه، اللي كل واحد يعوم بحره.